Salut à tous, bienvenue sur notre chaîne Péché Mignon. اليوم ان شاء الله نديرو اون غوسيت تري فاسيل اللي ما لازملهاش بزاف لي زانغريديون واللي كامل الناس تحبها اللي هي لي كروكي. بور كومونسي نحكمو زوج حبات بيض يكونوا على تمبيراتور امبيونت. انا اون جينيرال لي زو تاعي نخليهم على برا ما ندخلهمش للفريجيدار باش كي نسحق ندير اون غوسيت ولا نلقاهم واجدين. نزيدو عليهم نص كاس تاع السكر. انا كنت زدت نقصلو ان دوا ما نحبهمش يكونوا بزاف سكري. نخلطوهم بيان السكر والبيض تاعنا ونزيدو عليهم ان دومي فير تاع الزيت ونزيدو نخلطوهم بيان. دونك نزيدو اون دومي كويير كافي ابوبري تاع لا فاني. تقدروا بيان سور ترomplaceوها بلا فاني اون بودر. نزيدو اون بانسي de sel ou le zeste de citron. هاد le zeste de citron il relève le goût يعطينا un très bon goût les croquettes تاعنا. D'ailleurs même في الموسكوتشو كلش كي نديروه ça donne un bon goût. ça relève le goût هذاك. هنا دوك نبداو نزيدو في لافارين غير بشويه باش ما تغلبناش. ونزيد ان باكي تاع لا ليفور شيميك لي دو بريفيرونس نغربلوها باسكو لا ليفور اون جينيرال نلقاو فيها هاد لي غرومو باش ما يخرجولناش في لاباط تاعنا. نزيدو شويه لا فارين ونبداو نخلطو. انا هنا حبيت نزيد لهم اون توش هكا تاع كروكون. حكمت لي زاموند اللوز تاعي قطعته خشين وزدتو لاباط. هادية سي فاكولتاتيف مي تمد ان غو هكا ان كروكون بزاف بنان لي كروكي تاعنا. تو بيان سور قادرين ما ديروهمش ويجو بزاف بنان. كيما قلت لكم نقعد نزيد في لافارين بشويه ونخلطو ندخلوها. في هاد لا غوسيت ما تستعملوش ميم با يدكم غير بلا سباتول والكاطو تاعنا راه وجد. لا فارين كيما قلت لكم قعدوا تزيدوا بشويه خاطر لاباط لازم تكون طريه. جانسيست سور سو بوين باش لي كروكي تاعنا لداخل يجو طريين ما يجوش يابسين بزاف. هاي لي كلاباط تاعنا دوك دوك نحطوها نحكمو شويه زيت باردون نديروها في لو بلان دو طرافاي تاعنا ونحبطو لاباط. هنا انا لي كروكي تاعي درتهم دو تاي موين. نتوما ولا حبيتو ديروهم صغار اقسموا لاباط على 4. انا قسمتها على 2. هاد الزيت درتو برك باش يعاونني وما تلصقليش لاباط كيما قلت لكم هي بزاف طريه. en même temps كنت حكمت سنيوه درت فيها بابي كويسون. دوك نحكم لاباط تاعي نحطها ديريكتومون في السنيوه تاعنا اللي تروح للفوغ وفوق سنيوه اللي نبداو نسقمو في لافورم تاعنا. هنا en même temps راني حطيت لو فوغ تاعي يسخن لي بيان ومن بعد نقصولو حتى ل 180. هاي ليك نبداو نسقمو في لاباط تاعنا طريه دونك تجينا ساهله للخدمه. نطولوها هاد لي تراس تاع لي دوا تاعنا يتنحاو خاطر حاجه تنفخ لاباط دونك ما تخافوش اخدموها الاز. دونك كي نكملو نمدو لهم لا فورم اللي رانا حابينها نحكمو ان جون دوف نزيدولو شويه القهوه ونديرو من الفوق نباديجونيو كامل لا سيرفاس تاعنا هكذا باش كي يطيبو تجينا اون بيل كولور دوري. ودوك نحكمو اون فورشات ونديرو دي تري ولا دي موتيف كل واحد كيفاش يحب وندخلوهم يطيبوا على 180 دوغري. مور ما يطيبوا نخلوهم يبردوا شويه ونقطعوهم كيما رانا نشوفوا. دركا ولا تحبوا لي كروكي تاعكم يجوكم طريين لي طاب اللي راني حنديرها انا دركا ما ديروهاش هنا راهم واجدين. ولا حبيتوهم يكونوا كروكون نحكموهم هكا نستفوهم في سنيوه كيما رانا نشوفوا دوكا طريين نحكموهم نستفوهم في سنيوه ونحمروهم دي دو كوتي. هم لي كروكي تاعنا مور ما وجدوا ان شاء الله تكون عجبتكم لا غوسيت تاع اليوم. ا تري بيانتو ان شاء الله.